هو الهوى أينما رحلته ارتحلا، هو الهوى أينما رحلته ارتحلا، وكيفما شاء قلب العاشق امتثلا، موجه نحو وصل أنت تطلبه، فخر له من صنوف الحب ما كملا. وليس من أحد إلا يرى أحدا خلا له من جميع العالمين خلا، يهفو له كلما هبت نسائمه على الفؤاد، وما في لحظة رحلا. كل الجمال رديء عند طلته، كل الحضور غياب حيثما وصلا، كل الزمان ثوان في تأمله، كل الأماكن كانت دونه مللا. إذا تذكره ذاب المنى ولهن، وإن توله أدنى حاله اشتعلا، وحن ما حن في معشوقه أملا إلى الوصال، وأنى يسعف الأملا. وهكذا كان والأطياف تشبعه لطما وتلقيه في شطآنها وجلا، وما يزال وشك منه يقلقه تفكرا وسؤالا، هل تراه قلا؟ طبيعة الدهر والإنسان مذ خلق الله الفؤاد، وألقى الحب والخجلا. هذا يحب فلانا من بشاشته، وذاك يألف من في شكله جملا، وآخر للتي كانت له سكنا أمسى يطرز فيها الشعر والغزلا، وكل يوم وحين والفؤاد له تصور للهوى ما بينه انتقلا، من هذه ولهذا للتي وغدا إلى الذي والليالي تنجب البدلا. وهكذا قافلات العشق في سفر لا يعرف العشق في أسفاره كللا. وإنني مثل كل الناس في سكك العشاق أعدو، وقلبي بالغرام غلا، لكن عشقي فريد في معالمه، عال على كل عال في العلو علا. ما مثله كان أو يوم يكون، وما قد كان إلا لأمثال الهوى مثلا. من خارج الدهر لا أبعاد تحصره، ولم يحد مداه العاشقون، ولا يساقط الخلد في ممشاه مكرمة من الجلالة تطفي تحتها الأجلا، ويرسل الغيب تحت العرش أجنحة بيضاء تصفق في تحليقها الأزلا، وعنده أعين الأصلاب طامحة لنفحة منه فيها تقتفي سبلا. فعاجل اللطف من أعلى السماء رحمي، وفاض عن آخر الجينات وانسدلا. وها أنا منذ ذاك العهد منغمس عبر الدهور بفيض شرف الرسل، حتى نزلت لهذه الأرض يدفعني نحو الحياة وداد نحوه وولا. ولدت منه إليه فيه، وانفلت العشق القديم سريعا واستوى رجلا. عشق من الله بسم الله منطلق نحو السماء، وبها قد كان متصلا. هذه الحياة على لطف معتقة، هذا الغرام وإلا يا قلوب فلا. والحمد لله لما فيه أكرمني، وذلك الحب ما بين الضلوع جلا. وكل حب إذا ما كان منسكبا من نور حيدر كان الحب مرتجلا. لا بارك الله
في وكل حب إذا ما كان منسكبا من نور حيدر كان الحب مرتجلا. لا بارك الله في قلب لغير هوى الكرار في لحظة من حبه انفعلا. لا خير في أي ود في الزمان نما وعن أبي الحسنين ارتد وانفصلا. وأخرس الله ثغرا من ندائك يا علي في شدة أو راحة بخلا. وعبأ الله صدرا باللظى وحشى أحشاءه غصصا لو من ولاك خلا. لا ينظر الله في يوم النشور إلى من طرفة صد عن حب الوصي وسلا. لذاك فلتشهدي يا أرض واعترفي أيا سماء إلى الرحمن إن سألا. إني أحب أمير المؤمنين ولا أرجو إلى الحب هذا آخرا بدلا. وبيعتي من هنا نحو الغدير له كبيعة الصحب لما بايعوه على أن النبي لهم أولى لأنفسهم والمرتضى ذات هذا الفضل قد حصلا. ولي كل مقر بالرسول على أعناقهم حاكما رب السما جعلا. وكل من خالف النص الصريح له لو جاء ما جاء في إثباته بطلا. يا حيدر الحب يا قيثار أغنية الإيمان حياك يوم العيد مبتهلا. وكيف ليس بعيد والسماء عصرت سحائب الخير والرضا هطلا. وتمت النعمة الكبرى وكنت لها أنت الأمين وكنت الأمن والأملا. الآن أصبح شكل الحب مكتملا بخ فلولاك يا مولاي ما اكتملا. الآن حان غرام لا شبيه له وأصبح المر في ثغر الهوى عسلا. وصار للعشق والعشاق مرتبة أمامها كل عشق آخر خجلا. وبعد عمر نبوات مخمرة بالشوق نحوك حان الوصل وانفتلا. يا قاتل الكفر بالصمصام كم بطل مثلي عليك بسيف الحب قد قتلا. وحسب كل الله يحاسبكم دقيقة رحم الله كانت مقدمة ديك الحين أبيات يلا مع بتخلص صحيح بتخلص. يا قاتل الكفر بالصمصام كم بطل مثلي عليك بسيف الحب قد قتلا. وحسب كل شهيد في هواك هوى أن لم يرى الكون يوما مثله بطلا. أيا علي ولي الله ما ومضت ذكراك في خاطري إلا امتلأت علا. وما امتلأت علا إلا بذكرك يا من ذكره فوق ثغري يسكر البللا. وكل ذكر بلا معناك هرطقة من غافل بين قوم كلهم جهلا. لذا حملتك روحا لا تفارقني لله تصنعني عزا هدى مثلا. حتى الممات سيبقى العهد مرتكزا في داخلي يتحدى باسمك الأجلا. وساعة النزع وعدا منك تدركني حتى أراك وأصحاب العبا قبلا. خفت موازين كل العاشقين ومن يهواك في